ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج كالعادة للإجابة عن أسئلة الإخوة والأخوات المتتبعين الأوفياء للقناة. وبالنسبة للإخوة الذين لم أدرج أسئلتهم في برنامج اليوم، أعدكم إن شاء الله بأنني سوف أدرج أسئلتكم في البرنامج المقبل، متمنيا للجميع التوفيق والنجاح والسداد في حياتكم. وقبل البدء في البرنامج لا بأس أن أشكركم جزيل الشكر على وفائكم وصدقكم واحترامكم وعلى تفاعلكم معي ومع القناة، متمنيا أن أكون دائما عند حسن ظنكم جميعا، وبالتوفيق للجميع. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إلى أخ سعيد يقول في تعليقه المحترم: ثانك يو، العفو أخي ومرحبا بك دوما في القناة. أنتقل للأخ سعيد. الأخ أظنه ممكن أنه من المغرب أو أنه من الجزائر، المهم سوف أجيبه بالواضح، لأنني لمست من النقاط الذي تفضل بها في السؤال أو التعليق الخاص به بأنه قد تجاوز أشياء غير محترمة. هذا هو الواقع. يقول: حتى جديد لم تأتي به يا أخي. ولو أنه تظل تبقى تعود هذه القصة النهار بالكامل، راه كل ملفات الهجرة ولم الشمل متوقفة حاليا وما كان حتى جديد. وقال بلا ما تبقى تزوق في الكلام وتكذب عليهم يا صاحب هذه القناة. إذن الأخ سعيد سوف أجيبك بالواضح وبالمختصر المفيد. إذا أردت أن تقوم بوضع تعليق، ممكن أن تعود إلى برامج سابقة عبر القناة. أخي الكريم، سوف أجيبك بأن دراستي وبحثي وعملي هو تخصص في مجال الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية. أخي الكريم، جميع التأشيرات وجميع القوانين المتعلقة بالهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية هذا هو عملي. وهناك نقاط أخرى لكي ترتاح من ذاك الجانب. أخي، عد إلى التعليقات التي سوف تثبت لك هذا. هناك إخوة قدماء هم متابعون قدماء يشكرون ويشكرون، أكيد تابعوا القناة، كانوا يستمعون إلى كل نصيحة وكل معلومة نؤكد عليها، والأغلبية قد تتبعت معهم ملفاتهم إلى أن وصلوا إلى بر الأمان، أي أنهم حاليا بالولايات المتحدة الأمريكية ولا زالوا يشكروا، والشكر لله. أكيد أنا فقط سبب أساعد الناس الذين ليس لديهم معلومة أو الذين يريدون التقديم على تأشيرات مختلفة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. ليس إلا هذه القناة هي قناة محترمة تلبي المطالب التي يحتاجها سواء المهاجرين القدماء أو الجدد، وأنا لا أستثني منهم أحدا. أما عن البرامج التي أقوم بتنزيلها، هي تلبية لمطالب إخوة يقومون بوضع أسئلة. وأكيد أنت قمت بوضع هذا التعليق لأنك قد قمت بالاطلاع على برنامج عبر القناة، وأظن لأنك لست من الأسماء أو الناس القدماء المتابعين للقناة. أنت أعتبرك كمتابع جديد، ليس لديك فكرة، ليس لديك معلومات إلى غير ذلك. وأكيد كل نقاط المتعلقة بالتعليق الذي يخصك أنا لا تهمني. الذي يهمني هم الأشخاص، إخوة وأخوات الذين هم محترمون. قبل أن تضع تعليق في القناة لازم أن تعرف هذه النقاط التي سوف تقوم بكتابتها في تعليقك. هل هي نقاط سوف توصل أكيد الرسالة بوضوح إلى صاحب القناة أو إلى المتابعين باحترام أو بدون احترام؟ إذن أنت والتعليق الذي يخصك لا يعنوني في شيء، أؤكد على هذا وأسطر عليه. ممكن أنني أقوم بوضع بلوك، وأكيد أنت سوف تبحث ابحث على قنوات أخرى ممكن
أنك سوف تجد المعلومة التي ليس فيها كذب. أما أنا أخي دائما صريح مع الكل، دائما ألبي المطلب، أجيب الإخوة بدون استثناء في برنامج أسئلة وأجوبة، هذا بشهادة المهاجرين القدماء والمهاجرين الجدد. إذا هنا نؤكد من جديد، أنت لا تعلم كما نعلم نحن بأن مصالح الهجرة هي تستقبل ملفات الهجرة المتعلقة بلم شمل. بالنسبة للموعد والمقابلات تمر في وقتها، نؤكد على الموعد والمقابلات المدرجة لأصحابها، هذا للتأكيد. ترامب تعليقه هو عن تعليق إصدار تأشيرات الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، وهناك حظر لدول سبق أن وضحنا أسماءها، وهناك تعليق إصدار تأشيرات كذلك لبلدان قمنا بتوضيح أسمائها، هذا للتأكيد. الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية هي سارية المفعول. أما عن القرار العائد لترامب فهو قرار مؤقت، وبالنسبة لحظر الدول هذا أكيد سوف يظل قانون صارم موضوع على أرض الواقع لدى قانون وشؤون الهجرة بالولايات المتحدة الأمريكية لأجل منع كل المهاجرين الذين لا يستحقون يعني الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية. بالنسبة لهذه القناة للتأكيد قناة مصداقية، قناة لا تكذب، وأكيد هذا بشهادة الإخوة والأخوات المتابعين سواء القدماء وكذلك هناك إخوة متابعين جدد أجد أسماءهم بأنهم يستحقون أكيد الاحترام، وأكل الاحترام إلى كل من يحترم هذه القناة. أما الذين ليس لديهم علم وإلى غير ذلك، ربما سوف نجد بأن الشخص الذي يقوم يعني بوضع تعليق غير محترم بالقناة نجد بأنه شخص جاهل أخي الكريم، وممكن أننا نقوم يعني بوضع بلوك لأيها شخص لا يحترم هذه القناة. إذا أخي سعيد أجبتك بالواضح وبالمختصر المفيد. جميع البرامج التي أقوم بتنزيلها عبر القناة هي دائما من مصادر موثوقة، وأنا ألبي المطلب للإخوة والأخوات الذين يريدون دائما المستجد. وعندما أضفت البرنامج فيه مستجد أكيد لكي أوضح للإخوة بأنه النقاط التي سبق أن وضحناها لهم عبر القناة هي نفسها، هذا لتقريبهم من الصورة، وهذا يعتبر كذلك مستجد. أما بالنسبة للقنوات التي تكذب فهي متعددة وأصحابها هم متعددون ومختلفو الهويات أخي الكريم. إذا لكي أكون صادقا مع كل شخص يقوم بوضع تعليق غير محترم بالقناة أكيد أقوم بوضع بلوك عليه لكي لا يقوم يعني مرة أخرى بوضع تعليق آخر. وتعليقك أنا لا أحسبه شيئا يعني سوف يضر بالقناة، بل هذا التعليق سوف أعتبره عابر مرور السحاب ليس إلا، وأكيد أنا أعرف ماذا أقول. وأتمنى أن تعيد النظر وتعود إلى البرامج السابقة. هناك تنزيل يعني فيديوهات وبرامج سابقة عبر القناة، عد لها وسوف تعرف من هو يعني جلال ومن هو الشخص الذي هو معني بهذه القناة التي تعنى بمحتوى الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية. وأؤكد لك أنا دراستي وبحثي إلى غير ذلك متخصص في الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية ليس إلا. وأتمنى أن تتفهم كل النقاط التي أجبتك عليها بالواضح. وإذا أردت أن تقوم يعني بوضع تعليق غير محترم فهناك قنوات أخرى ممكن أنك تذهب لها وضع ما شئت فيها. أما هذه القناة فتظل قناة محترمة لديها يعني شخص اسمه جلال هو الذي يسيرها، وأنا لا أقبل بأي شخص يتعدى أو يتجاوز الحدود التي نعتبرها غير محترمة بالقناة. أتمنى أن تكون كل النقاط التي أجبتك عليها واضحة، وقم بالعودة إلى الوراء
وتذكر بأن التعليق الخاص بك أنا لا يهمني في شيء. أنتقل للأخت رشيدة. رشيدة تقول: أنا ولدي اجتاز المقابلة لم شمل إلى أمريكا في شهر واحد، وحجزوا جواز السفر الخاص به، ولم يتوصل لحد الساعة بأيها رد. الأخت رشيدة، ممكن أن توضحي لي جنسيتكم، من أي بلد أنت؟ وأنت كما تفضلت بأن الابن اجتاز المقابلة في شهر واحد. بالنسبة للم الشمل، هل أنتم من قدمتم له على لم الشمل، أم مثلا مقدمة له زوجته، أو ماذا؟ لازم أن توضحوا لنا الفئة التي هو مقدم عليها. هل كلفتم محامي للسهر على الملف؟ الولاية التي تم فيها التقديم؟ إذن لا داعي للقلق. بالنسبة لإتمام إجراءات لم شمل عائلي إلى الولايات المتحدة، أكيد كل من هم مدرجة مقابلتهم بتاريخها أكيد سوف يجتازوا المقابلة بسلام. ولكن هناك نقطة سبق أن وضحناها: التأشيرة لا تمنح. هذا عائد للقرار المتعلق بترامب لتعليق إصدار تأشيرات الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، وأكيد سوف نعتبر الابن هو معني بهذا القانون. هم أكيد حجزوا جواز سفره إلا أن يعاد النظر، وكذلك يتحروا كل صغيرة وكبيرة تتعلق إلى فلم شمل الابن. وأنتم كما تفضلتم بأنه أتمم الإجراءات في شهر واحد، وهناك يعني جواز سفر لا زال محجوزا لدى السفارة الأمريكية. إذن لا داعي للقلق. هناك أشهر تأتي ما بعد شهر واحد، قد نحسبها بشهر 2 3 4، ونحن الآن في شهر يعني 5. كنصيحة مني إليكم، ممكن أن تتواصلوا مع السفارة أو القنصلية الأمريكية في بلدكم الأم لكي تعرفوا مكان من الخطأ، لماذا هذا التأخير. وأكيد سوف يطلب منكم جميع المعلومات والبيانات المتعلقة بالملف وبالابن، وسوف يأتيكم أكيد الرد، ليس هناك من مشكل. وننصح لكي تتواصلوا مع السفارة والقنصلية الأمريكية في بلدكم الأم في الأيام التي فيها شغل. هناك الاثنين والثلاثاء الأربعاء الخميس الجمعة. أما السبت والأحد، أكيد السفارة والقنصلية الأمريكية فالسبت والأحد لديهم عطلة. إذا هنا نؤكد من جديد، ممكن أن تتواصلوا مع السفارة والقنصلية الأمريكية في بلدكم الأم، والتوقيت ننصح أن تتواصلوا معهم 10 صباحا، 10 صباحا، وإن شاء الله سوف يأتيكم الرد. وممكن الأخت رشيدة أن تتواصلي معي لكي نعرف أيها مستجد يخص ملف الابن، وإن شاء الله ممكن لنا سوف نساعدكم لإتمام إجراءات الابن، ولو بمعلومات أو نصائح مهمة تشتغلوا عليها لكي تتم إجراءات الابن بخير وسلام، ويتحصل على جواز السفر والتأشيرة إن شاء الله. ولا تنسي الأخت رشيدة أن توضحي لي جنسيتكم، من أي بلد أنتم، والولاية التي تم فيها التقديم، وهل كلفتم محامي للسهر على الملف، ونوع الفئة التي أنتم مقدمون عليها كلام شمل عائلي إلى الولايات المتحدة الأمريكية. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. ونؤكد، عندما تتواصلوا مع السفارة والقنصلية الأمريكية في بلدكم الأم، لازم أن نجد الشخص الذي سوف يتواصل مع موظفو السفارة، أن نجد هذا الشخص متمكن، أكيد هو يعرف كيف يوصل كل ما هو يريد أن يسأل عليه. هذا للتأكيد، ليس من هب ودب ممكن أنه يسأل موظف بالسفارة الأمريكية، ولكن لازم أن نجد شخصا يعرف ماذا يفعل، أي يعرف كيفية التواصل مع موظف السفارة الأمريكية. وأكيد سوف يأخذ يعني الاتصال بعين الاعتبار، وسوف يستقبل اتصالكم يعني على الفور وعلى السريع، والإجابة قد توضح لكم مكامن المشكل أين هو.
وسوف يوضح لكم كل ما تسألون عليه. المهم الأخت رشيدة، في حالة أنه تواصلتم مع السفارة أو القنصلية الأمريكية سواء غدا الجمعة أو إن شاء الله الاثنين المقبل، ممكن أنك تضعي تعليق عبر القناة لكي نطمئن عليكم، ولكي إن شاء الله نزودكم بأشياء أخرى ممكن أن تشتغلوا عليها لكي تتم إجراءاتكم بخير وسلام وبالتوفيق. الأخت رشيدة، ومرحبا بك، ولا تنسي أن توضحوا لنا جنسيتكم من أي بلد أنتم، وبالتوفيق. أنتقل إلى الأخ حسن حجي، يقول: لدي سؤال أخي جلال، أنا لدي ملف لم شمل الإخوة، أضفت زوجتي وابني إلى الملف، ولكن لم أضف ابنتي، عمرها اليوم سنة. هل سيؤثر هذا وقت المقابلة في القنصلية الأمريكية؟ إذن الأخ حجي، ممكن أن توضح لي هل أنتم إن شاء الله بصدد لديكم إجراءات مقابلة عما قريب، أم أنه لا زلتم تنتظرون الموعد والمقابلة؟ هل حدد موعد مقابلتكم بالسفارة والقنصلية الأمريكية في بلدكم الأم بنعم أم لا، أم لا زلتم تنتظرون تحديد موعد للمقابلة لكم؟ لازم أن توضحوا لنا هذا. جنسيتكم من أي بلد أنتم، والتاريخ الذي قدمتم فيه على لم الشمل، وكذلك لا تنسوا أن توضحوا لنا هل كلفتم محامي للسهر على الملف. إذن بالمختصر المفيد، سبق لي أنني وضحت نقاط مهمة عن متى ممكن أننا نضيف الأبناء الذين هم مولودون حديثا. هذا للتأكيد أخي الكريم. أكيد بالنسبة للبنت الصغيرة، أنت كما تفضلت عمرها سنة، لازم إضافة البنت أخي الكريم لكي لا تجد مشكل يوم الموعد والمقابلة، لأنه لازم أننا نقوم بالتصريح بكل ما هو مستجد متعلق بمولود قد ازداد حديثا. لازم أننا نصرح به ونثبت أكيد الوثائق الخاصة به. مثلا أنت صرحت بالزوجة وصرحت بالابن، ولكن هناك مولود طفلة أو طفل ولدته الزوجة حديثا، إذن لازم التصريح به، والتصريح به لازم أننا نجد معه الإثبات، الوثائق المتعلقة بتاريخ ميلاد هذا الولد أو هذا البنت، لأنه في حالة لم تصرح ولم تقوم بإضافة الأبناء الذين هم حديثو الولادة، فأكيد سوف تجد مشكل يوم الموعد والمقابلة. إذن لازم أن نصرح بالأبناء الذين ولدوا حديثا أو الأطفال الذين ولدوا حديثا، وهذا سوف يسهل عليكم مسار يوم الموعد والمقابلة. وأكيد سوف تثبت الوثائق المتعلقة بشهادة الميلاد إلى غير ذلك. هذه النقاط لازم الاشتغال عليها بضوابط، وسبق لي أن وضحت نقاط مهمة عن كيفية إضافة الأبناء أطفال الذين هم حديثو الولادة ما بعد التقديم مثلا على الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، ونؤكد مثلا على لم شمل عائلي. إذن أكدنا ووضحنا لك نقاط مهمة. الإجراء الاستباقي لازم أن تشتغل عليه على السريع وعلى الفور. ولكن أخي حسن حجي، لازم أن تجيبني، هل أنتم في طور أو بصدد أنه لديكم إن شاء الله موعد قد حدد لكم مدرج بالسفارة والقنصلية الأمريكية في بلدكم بنعم أم لا، أم أنه لا زال موعد مقابلتكم تاريخه بعيدا؟ لازم أن توضح لنا هذا. متمني لك التوفيق ومرحبا بك. أقل إلى أخ سبق لي أنني أجبته. الأخ يقول: شكرا أخي جلال على العفو، الوالد قام بالتقديم لي وحدي، ويقول بأن الملف هو مقدم منذ 21 شهر، مع العلم أنه أنا أقل من 21 سنة. الوالد لوحده يقيم بولاية أوهايو، مع العلم أن صديق لي أمه دفعت له في سنة 2021 بولاية تكساس الأمريكية المجموع المتعلق بالوقت المنتظر هو 12 شهرا، وأنا 21 شهر، ولا زال الملف في المرحلة الأولى حتى إن شاء الله يمشي إلى أن موعد المقابلة لا يوجد في المغرب على حساب تجميد
الذي هو عائد لترامب على 75 دولة. شكرا أخي جلال. إذا الأخ الكريم، هناك تعليق لإصدار تأشيرات الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، وأكيد المغرب ودول أخرى معنيون بقرار ترامب. هناك من هم مدرجة مقابلتهم متعلقة بلم الشمل مروا بسلام، ولكن التأشيرات لا تمنح لهؤلاء. إذا نؤكد بالنسبة للشخص المعني بهذا السؤال، أكيد مقدم له منذ 21 شهر. المدة أخي نعتبرها هي مدة عادية، لا داعي للقلق. أكيد الأب هو مقيم بولاية أوهايو، وأنت كما تفضلت قلت بأنه لديكم صديق لكم قال لك بأن أمه دفعت له في سنة 2021 بولاية تكساس الأمريكية، وقد مرت الأمور في 12 شهرا. إذن للتأكيد بالنسبة لولاية أوهايو مقارنة بولاية تكساس، الخدمة المتعلقة بمسار الهجرة بأوهايو ليست هي الخدمة المتعلقة بمسار الهجرة بولاية تكساس، هذا للتأكيد. وسبق لنا أن وضحنا بأنه الاختلاف المتعلق بخدمة الهجرة بالولايات المتحدة تختلف من ولاية إلى ولاية أخرى، وهناك ولايات سوف نجدهم كمجموعة يتبعون إلى ولايات بأسمائهم بالولايات المتحدة الأمريكية. إذن هناك فارق ما بين خدمة الهجرة بولاية تكساس وما بين خدمة الهجرة بولاية أوهايو. وعلى العموم أغلبية الأشخاص الذين يقدم لهم على الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية كلم شمل عائلي، ونؤكد على الأبناء الذين أعمارهم تقل عن 21 سنة، سواء مقدم من ولاية أوهايو أو فلوريدا أو تكساس إلى غير ذلك، اعلم أخي الكريم بأن المدة هي متقاربة فقط عندما نجد بأن الملف فيه بعض المشاكل، أو أن هناك وثائق ناقصة، أو أنه الدخل غير ثابت إلى غير ذلك. هذا أكيد يعطل ويؤخر مسار الملف كدراسة مبدئية لدى مركز الهجرة والمواطنة في المرحلة المبدئية أخي الكريم، لكي ينتقل إلى المرحلة الثانية National Visa Center Embassy، لأن المرحلة الأولى نعتبرها مهمة، وهي التي سوف تبين لنا مسار الملف كيف سوف يسير. هل سوف يسير بشكل منظم، لأن الموافقة المبدئية سوف توضح لنا المرحلة الثانية كوسط، أي لدى National Visa Center. إذن أخي الكريم لا داعي للقلق، فقط عليك الانتظار. وفي حالة أن الوالد قام بالاستعانة بمحامي هجرة، لازم أن يتواصل مع المحامي الذي وكله على الاشتغال على ملفكم. في حالة أن الوالد لم يستعين بمحامي، ممكن أنه يتواصل مع مركز الهجرة والمواطنة لمعرفة مكامن الخطأ، ولكي يتحقق من أشياء ممكن أنكم سوف تطرح دائما، لأنه نعلم بأن هناك تخوف وترقب، لأن الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية فيها تشديد وفيها أشياء سبق لنا أن وضحناها. وأكيد ممكن لهذا الصديق الذي قال لك بأن أمه قدمت له على ألم الشمل، سوف نجد بأنه قدمت له قبل القرار العائد لترامب، مما جعل من مسار الملف أكيد سوف نجد فيه التسريع. إذن هناك أشياء وأشياء سوف نحسبها على تداعيات. ممكن هناك مشاكل في الملف، وممكن أكيد سوف نعود بهذا إلى التشديد العائد لترامب، وهذا هو الذي أخر ملفات الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية كدراسة ومعالجة لها. ولكن اطمئن أخي، دراسة ملفكم لدى مركز الهجرة والمواطنة هو ساري المفعول. جميع الملفات المقدمة سواء سابقا أو حديثا هي تسير في مسار آمن، ليس هناك مشكل، ولكن لازم أننا نعتبر، وكذلك لازم أن نضع في الحسبان بأنه ممكن أن نجد تعطيل وتأخير. لا شيء عليك أخي الكريم إلا الانتظار. ريثما
سوف يأتي الدور عليك، وإن شاء الله سوف تتمم إجراءاتك بخير وسلام. أتمنى أن تكون الإجابة واضحة، ومرحبا بك. ننتقل إلى الأخت ثريا، تقول: شكرا أخي بزاف لأنك أجبتني، الله يسهل عليك وأنت كذلك. وتقول بأن أمها مقيمة بولاية كانساس سيتي، ولم تقم بالاستعانة بمحامي هجرة، وشكرا بزاف. العفو الأخت ثريا ومرحبا بك. ممكن في حالة لديك تساؤل آخر أو مستجد ممكن أن تتواصلي معي عبر القناة، وسوف نتابع معكم ملفكم إلى أن تصلوا إلى بر الأمان. ونؤكد بأن ولاية كانساس سيتي، نؤكد بأنه الخدمة بولاية كانساس على العموم هي جيدة، أي خدمة الهجرة بهذه الولاية كانساس جيدة، ونتمنى لك مسار موفق، متمني لك التوفيق. أنتقل إلى الأخ، يقول: ما هو رأيك بخصوص الحكم؟ إذن الأخ يقصد الدعوى القضائية المرفوعة ضد قرار ترامب بمانهاتن بولاية نيويورك. أخي الكريم، رأيي الشخصي بالنسبة للحكم، إن شاء الله نتوقع خيرا في القادم، لأنه هناك محكمة سوف نعتبرها تخدم مطالب الهجرة والمهاجر بالولايات المتحدة الأمريكية. المحكمة العليا بمانهاتن عملها أكيد هي محكمة عليا، والقاضي الذي سوف يحكم في القضية هو محامي كفء. ونؤكد بأنه هناك إعادة النظر والنظر في القرار العائد لترامب، سواء في حظر الدول التي ذكرنا أسماءها، أي حظر مواطنها من الدخول إلى الولايات المتحدة، وكذلك التعليق أو تعليق إصدار التأشيرات هجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية المؤقت. نتمنى أن هذا الحكم يعني لصالح كل مهاجر ومهاجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. وأكيد سوف أقوم بوضع يعني برامج أسلط فيها الضوء عن الدعوى القضائية المرفوعة ضد ترامب بمحكمة العليا بمانهاتن بولاية نيويورك، وهذا أكيد كله سوف تجده عبر القناة. أتمنى أخي لك التوفيق، ومن المتوقع أن الحكم هو لصالح الهجرة والمهاجر بالولايات المتحدة، ونحن لا نجزم عن متى ممكن الحكم النهائي سوف يعني ينفذ، هل قريبا أم بعيدا؟ هذا يظل مسطورا ما وراء الستار، ونتمنى إن شاء الله الخير لكم جميعا. وتشكر أخي على التعليق المحترم. أنتقل إلى أخ بوشاكور، يقول: ما هو الجديد في قضية غوميز للفائزين في اللوتري الأمريكي لسنة 2020؟ هل لنا حظ في السفر إلى أمريكا؟ لأننا قد فزنا ولم نتمكن من السفر بسبب غلق السفارات، فأين حقنا لأننا فائزون؟ إذن بوشاكور، ما علينا إلا أن نتقبل الأمر، ليس هناك من مستجد أخي متعلق بالقضية التي سبق أننا أكدنا ووضحنا بأنها مرفوعة من طرف غوميز لأجل الفائزين باللوتري الأمريكي لسنة 2020. إذا أردنا أن نحسب المدة فنحن في سنة 2026، وأكيد بالنسبة للقانون المتعلق باللوتري الأمريكي لسنة 2020 قد مرت عليه سنوات. من المستبعد أخي الكريم أن تلبى مطالب الإخوة والأخوات الفائزون بالديفي 2020. هذا توقعي من المستبعد، لأنه ليس هناك من مستجدات أخي الكريم، لأنه لو أنني قد توصلت بأيها مستجد متعلق باللوتري الأمريكي سنة 2020 لا قمت يعني بتنزيل برنامج في الطلب إلى كل من هم معنيون بالفوز بالقرعة العشوائية الأمريكية لسنة 2020. إذن بوشاكور خيرها في غيرها، ولازم أن نتقبل الأمر كيفما هو، ونؤكد حقكم عند الله، هذا للتأكيد. ولازم أننا
نضع في الحسبان بأن اللوتري الأمريكي أو القرعة العشوائية الأمركية تظل ضربة حظ، هذا أؤكد عليه دائما. رغم فوزكم بالقرعة الأمريكية سنة 2020 فليس هناك من مستجد، ونتوقع بأنه ليس هناك من شيء يبشر بالخير أو أنه ممكن أنه يلبي مطالب الفائزين بالديفي 2020 للدخول إلى الولايات المتحدة. هذا كجواب يعني مختصر مفيد لك أخي أبو شكور، ومرحبا بك دوما في القناة، وأنا أرحب بأيها سؤال مطروح من طرفك. ونؤكد من جديد: القطار يسير والحياة تستمر، هذا هو مؤكد أخي، متمنيا لك التوفيق. أنتقل للأخ عبد السلام، يقول: سلام أستاذ جلال. وعليكم السلام، تحية لك. سؤالي عن الوضع الحالي للمهاجرين القدماء بالولايات المتحدة الأمريكية، هل سيمسهم التشديد على إقامتهم وجنسيتهم بأمريكا في عهد ترامب؟ أخي عبد السلام، سبق لي أنني وضحت نقاط مهمة عن كل ما هو مطروح من طرفك. ممكن العودة إلى برامج، وسوف تجد بأنني وضحت بأن القرار العائد لترامب هو بعيد كل البعد عن كل من هو مهاجر محسوب من المهاجرين القدماء. أؤكد على الذين هم متحصلون على الجرين كارد والذين لديهم جرين كارد مع الجنسية الأمريكية، لن يمسكم أيها شيء أو أيها ظلم أخي، وإن شاء الله أموركم تمام. ليس هناك من تشديد على كل من هم مهاجرون قدماء أو جدد بالولايات المتحدة. نعم، هناك تشديد من طرف ترامب عن الهجرة الغير الشرعية، وكذلك عن حظر دول معني مواطنوها بعدم الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية، وكذلك هناك تعليق لإصدار تأشيرات الهجرة إلى أمريكا. المهم على العموم تشديد على المهاجرين الذين سيدخلون إلى الولايات المتحدة الأمريكية، هل هم يستحقون الدخول إلى أمريكا؟ بنعم أو لا. أما بالنسبة للمهاجرين القدماء فلن يمسهم أيها شيء من هذا التجديد والقرارات التي هي عائدة لترامب. أتمنى أخي عبد السلام أن يكون يعني الجواب واضح، ومرحبا بك. ونقطة مهمة بالنسبة لقانون الهجرة الأمريكي، هو يكفل كل من هم مهاجرون قدماء، سواء لديك الجرين كارد أي البطاقة الخضراء والتي تعنى بالإقامة الدائمة، أو معك الجرين كارد مع الجنسية الأمريكية، هذا للتأكيد. أنتقل إلى سؤال آخر من طرف الأخت وردة، تقول: السلام عليك أخي جلال. وعليكم السلام. ما هو الوقت المناسب للتقديم على فيزا سياحة إلى الولايات المتحدة الأمريكية؟ وشكرا على كل المعلومات في قناتك. العفو. إذا الأخت وردة، سوف أجيبك بالواضح، وقبل أن أجيبك هناك برامج عن كل ما يتعلق بالتقديم، سواء على فيزا باي 1 وفيزا باي 2، سواء سياحة أو زيارة إلى الولايات المتحدة. إذا بالنسبة للتقديم على فيزا سياحة، ممكن أننا نقدم في أيها وقت، سواء في الصيف أو الخريف في الشتاء، ليس هناك من مشكل. في أيها وقت تريدون التقديم على فيزا سياحة إلى الولايات المتحدة ممكن لكم ذلك، عندما تتوفر فيكم الشروط والمؤهلات أكيد للتقديم على هذه التأشيرة، ممكن أنكم تقدموا عليها، لأنه ليس هناك من توقيت محدد للتقديم على فيزا سياحة أو فيزا زيارة. ممكن لكم في أيها وقت، فقط لازم أننا نتوفر على المؤهلات والشروط المطلوبة للتقديم على فيزا سياحة. أتمنى أن يكون يعني الجواب واضح، ومرحبا بك. وأكتفي بهذا القدر من الأسئلة، وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي ينتشر الفيديو أو البرنامج على نطاق واسع، ولكي تعم يعني الفائدة. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة. مرحبا بكم جميعا بأسمائكم. بالنسبة لمحتوى القناة، هو محتوى متعلق بالهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وإذا لديكم أسئلة
ممكن طرحها كتعليق عبر القناة، وسوف تجد الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.